اشرف حكيمي في ورطه كبيره مع ناصر الخليفي وعثمان ديمبلي. من يومين طلع حكيمي وقال انه يستحق الكره الذهبيه، وده لانه مدافع وعمل ارقام ما عملهاش مهاجمين. Même comme tu as dit, il n'y a pas de beaucoup de joueurs qui sont marqués quart de finale, demi-finale, finale. En tant que des défenseurs, que c'est plus difficile. Et après, les statistiques que je fais cette année, c'est de pas un défenseur normal. لكن الكلام ده ما عجبش ناصر الخليفي اللي بقاله اكتر من 3 شهور بيروج لديمبلي عشان يفوز بالكره الذهبيه. La décision l'a fait, c'est magnifique, c'est aucun doute. Il ne gagne pas la Ballon d'Or, il ne gagne pas, c'est le problème. في وجهه نظر بقى اللي اهم من وجهه نظر اي حد، حكيمي كان مؤثر اكتر من عثمان ديمبلي طول الموسم، لانه في الوقت اللي كان فيه ديمبلي مصاب او بيلعب بس مستواه متذبذب كان حكيمي هو الثبات الوحيد في كتيبه باريس. لا وسجل هدف في ربع نهائي ونص نهائي ونهائي دوري ابطال اوروبا. عايزك تجيب لي مدافع واحد بس على مر التاريخ كله عمل اللي عمله حكيمي السنه دي. لكن طبعا زي ما احنا عارفين العنصريه اللي بيتعرض لها العرب والمسلمين في جميع انحاء العالم هتكون السبب الرئيسي في ان حكيمي ما يكسبش الكره الذهبيه. قول لنا انت بقى في الكومنتات، متفق معايا ولا لا؟ وسلام.